Salut mes amis, toujours مع ال vacances تاعي في جربة. اليوم حبيت نبدا لكم la vidéo من هاد ال partie باش نفهمكم في بزاف les détails. كاين اللي حبوا يروحوا لجربة وما يعرفوش les détails بزاف، par exemple كيفاش يروحوا ويلحقوا لهاد الجزيرة. قبل ما تروحوا لازم تركبوا في هاد البابور اللي يرفد 20 voitures. سعر la voiture وحده باش تطلع فيه 1 دينار، وباش تركبوا فيه لازم ديروا la chaîne. Bon، هي شوية طويلة mais تقدروا ما تروحوش فيه وتروحوا على القنطرة. كاين deux entrées لجربة، soit في البابور ولا على القنطرة. في شنو في البابور يقعد بيكم واحد 15 minutes هكاك في البحر. انا كنت دايرة في راسي بلي جربه صغيره، mais كي لحقنا مشينا 40 minutes باش لحقنا l'hôtel اللي réserv ينا فيه. هاد l'hôtel 4 étoiles، ماشي كيما l'hôtel اللي كنت فيه 5 étoiles، و la chambre تاعو بزاف propre، ما تسحقوا والو، كاين بزاف حفايس فيها. En plus عندكم la vue على la piscine ولا على ال jardin. كل واحد في la réservation تاعو واش يحب يدير. اللي مازال ما شافش الفيديو اللي حطيتها، ماذا بيا كم تروحوا تشوفوها. وهاد l'hôtel فيه différence على l'hôtel الاخر، هنا ي accepter و les enfants ماشي غير les adultes. En plus كاين animation spéciale les enfants، فيه بزاف les activités. على بالي لو كان تروحوا ليه ما حش تندموا وما حش تكرهوا. تبعوا معايا la vidéo حتى la fin هكا باش نفهمكم في كامل les détails، وال prix تاعو على بالي كامل يعجبكم. هذا شوية رخيص على l'hôtel 5 étoiles اللي كنت فيه. على بالي كامل تسقسوني على اسم l'hôtel. انا toujours في la vidéo نحط اسمو. هاد l'hôtel واسمو Club Marmara Palm Beach جربة. هذا هو ال petit déjeuner تاعو، فيه variété بزاف، كل واحد ال goût تاعو، كل واحد واش يحب ياكل مع الصباح. وهاد l'hôtel 4 étoiles، وفي la réservation chaque hôtel واش فيه، كاين اللي تقدروا ديروا demi-pension وكاين اللي ما يعطيكش le choix est-ce que دير all ولا demi. انا في la réservation تاعي درت all. ماذا بيا كامل ديروا لي j'aime على la vidéo، ولا عندكم كاش question خلوها لي في commentaire. واللي جاوني جدد كامل les abonnés هذوك اللي جاو جدد، نقول لكم كامل مرحبا بكم وشكرا على التفاعل تاعكم. واللي بعثوا لي les messages في انستغرام راني répond يت لكم كامل، وماذا بيا كامل تفاعلوا باش نشفع عليكم. واللي مازال ما abonn اوش الانستغرام تاعي، الانستغرام تاعي هو ميليسا créative. ماذا بيا كامل تروحوا ت abonn يو وديروا لي commentaire في la vidéo. وهذه هي la piscine تاع هاد l'hôtel. حاجة اللي عجبتني هنايا، عندكم programme chargé، donc ما حش تكرهوا كامل وما عندكمش هكا vide تقعدوا ولا تبعوا les programmes تاعهم. على بالي يعجبكم الحال. عندهم بزاف les activités، عندهم les activités في la piscine، les activités في la plage. وقت الفطور يديروا pause باش تروحوا تفطروا. كاين بزاف حاجات حيعجبوكم. Eh, c'est tout ce que vous pouvez faire ou pas? Plus que ça ou pas, hein? و la piscine تاعو propre بزاف. يحلوها على 8 تاع الصباح، عندكم l'accès la piscine حتى ل7 8 تاع العشية. وكاين تحبوا تهبطوا la plage ولا la plage تاعو تانيك شابه. وكاين سناك في la piscine على 2 تاع العشيه يحط لكم les salés، وعلى 4 تاع العشيه يحط لكم les sucrés. عندكم les jus، القهوه، les gâteaux، كل واحد والوقت اللي حاب ياكل فيه. C'est lui qui l'a fait ou c'est industriel? C'est lui. هذه هي la plage تاعو، شابه بزاف، on dirait راكو في المالديف. انا عجبتني بزاف. Bon، كي تهبطوا هنايا كاين بزاف les activités en plus، تكونوا قاعدين ولا يجوا يبروبوزيو لكم des sorties في ال quad ولا les activités كيما jet ski، circuit quad، parachute et bateau pirate. Mais كاينه حاجه، لازم تنيغوسيو في les prix، parce que اي بلاصه تروحوا ليها لازم تقولهم ينقصوا لكم. Mais الحاجه اللي غوماركيتها par rapport لسوس والحمامات، هنا les prix هابطين. كي رحت الحمامات، الباراشوت كان ب80 دينار تونسي، mais هنا الباراشوت ب45 دينار تونسي. و la question اللي كامل تبوزيوها لي في les commentaires: ال prix تاع l'hôtel شحال، la réservation تقامت لك؟ Bon، ال prix يتبدل على حساب ال période اللي تروحوا فيها. Par exemple، انا نروح في période وانتم تروحوا في période وحده اخرى ماشي كيما انا، ال prix يا تصيبوه طالع يا تصيبوه هابط، ça dépend الوقت اللي تروحوا فيه. هاد l'hôtel ريزيرفيتو chambre double hall ب1,600,000 la nuitée، deux personnes، 8000 دينار للواحد، 800,000، وزوج طيح لكم 1,600,000. فيها petit déjeuner، الفطور، القهوة تاع العشية والعشاء. وكاين بزاف اللي راهم يسقسيوني كيفاش ريزيرفيت hôtel و est-ce que رحت مع agence de voyage ولا. Bon، انا كي ريزيرفيت رحت l'agence de voyage ريزيرفيت فيها، وما رحتش على يد agence de voyage parce que كل واحد وكيفاش يحب. انا رحت par voiture، واللي ما يقدرش يروح par voiture ولا ماذا به يروح هكا مع agence يقدر، برك لازم لكم تروحوا لكاش agence قريبه ليكم، اللي قريبه ليكم تقدروا تريزيرفيو فيها. Même تقدروا تريزيرفيو par carte Visa. Après ندير لكم فيديو نفهمكم في كامل les détails. والحاجه اللي نسيت ما قلت لكمش عليها، même اذا جبتو les enfants تاعكم تقدروا تجوزوا la journée تاعكم très bien، و les enfants تخلوهم عند les animateurs، وكاين فما كاين يشدو les enfants يلعبوا معاهم، يديروا لهم des activités. ومور العشاء toujours في l'animation يبداو ب les enfants، après يديروا d'autres choses. وعندهم programme يتبعوه كل نهار واش يديروا. Des fois يديروا animation pour les enfants et les adultes، des fois يجيبوا des chanteurs، ça dépend. Donc كل نهار واش فيه. والوقت اللي تقدروا تتعشاو فيه من 7 تاع العشيه حتى ل9:30. كاين variété كبيره، عندكم le choix واش تاكلوا. Même اللي عندهم les enfants صغار ولا تقدروا، كاين les soupes فما شغل عندهم واش ياكلوا، ما ماحش تحصلوا ولا تقعدوا تخموا واش تمدوا لهم. وهذا هو ال côté تاع la pâtisserie. انا تعجبني بزاف parce que عباك تغير، en plus يقطعوها en petits morceaux، و la pâtisserie تاعهم بنينه بزاف. Normalement راني فيلميت لكم كلش، سيت ندير لكم من كل حاجه شويه هكا باش تكون عندكم idée تاع كامل واش عندهم. Même كاين variété كبيره، صافي عندكم le choix، وكل واحد وال goût تاعو، كل واحد واش يحب ياكل. وهذه هي la piscine couverte تاع هاد l'hôtel. حاجه اللي عجبتني فيها, propre, en plus يديروا l'entretien تاع la piscine chaque jour. تبدا على 9 تاع الصباح ويغلقوها حتى ل7 تاع العشيه و toujours يافيشيو لكم ال pH و la température. رانا لحقنا la fin تاع la vidéo. نتمنى تكون عجبتكم. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لي j'aime, تابونيو في la chaîne, ولا عندكم كاش question خلوها لي في commentaire. واللي ما راهمش مابونيين في الانستغرام تاعي، الانستغرام تاعي ميليسا كرياتيف، ماذا بيا كامل تروحوا تابونيو. راني دايره des stories à la une على هاد l'hôtel. و les abonnés اللي جاوني جدد نقول لكم كامل مرحبا بكم. واللي مازال ما شافوش الفيديو اللي حطيتها تاع l'hôtel 5 étoiles اللي كنت فيه، ماذا بيا كامل تروحوا تشوفوها هكا باش يكون عندكم بزاف les informations. مازال ندير لكم فيديو اخر على l'endroit, troisième endroit اللي رحت ليه، ماذا بيا تاني تشوفوها. ما بقاش ان شاء الله ونحطها لكم هكا باش كامل تستفادوا. على بالي جا الصيف و la majorité تلف لهم وين يروحوا، هكا باش يكونوا عندكم بزاف les idées وين تجوزوا les vacances تاعكم. نتمنى تكونوا استفدتوا من la vidéo. سيت ندير لكم من كل حاجه شويه هكا باش ما تجيش طويله بزاف وتكون عندكم idée على كل حاجه.